انتباه وكذلك أثار ربما الانتباه في الفترة الأخيرة، وهو الابتكارات التي ربما شاهدناها في مختلف المجالات ومختلف ربما الأفكار التي يقدمها شباب جزائري، سواء من حيث ربما من جانب ابتكار نفق التعقيم. بعض كذلك شاهدنا كذلك شباب ربما صنعوا وابتكروا جهازا اصطناعي للتنفس الاصطناعي. كذلك هناك من يساهم بأفكار كثيرة، خاصة عندما ربما فتح المجال في كل العالم لبعض المخططات التي كانت تمتلك ربما حقوق الملكية الفكرية، مثل مثلا جهاز التنفس الاصطناعي الذي ربما تخلت الشركة التي كانت تملك حقوق الملكية الفكرية لهذا العالم وللمؤسسات بتصنيعه، وكذلك لحماية الأشخاص من فيروس كورونا. اليوم نلتقي مع شباب جزائري هم أطباء أسنان، ربما من مجالهم استطاعوا أن يساهموا ولو بشكل بسيط في ابتكارات جديدة لم نشاهدها من قبل ربما، ويساهمون في صناعة لوازم استشفائية بطابعات ثلاثية الأبعاد كانت تستعمل لصناعة بعض القوالب لزراعة الأسنان. كانت هذه الطابعات تستخدم لصناعة قوالب لصناعة الأسنان، اليوم تستخدم هذه الطابعات وبإمكانيات بسيطة وخاصة استطاعوا أن يساهموا في صناعة ربما معدات لأجهزة التنفس. نتعرف على هذين الطبيبين، ربما معينة فقط من عدد من الجزائريين الذين يساهمون في هذا العمل. هو الدكتور قارة مصطفى، جراح أسنان مبتكر، وكذلك هو رئيس مؤسسة دونتال ايفولوشن. صباح الخير قارة. شكرا على الاستضافة. مرحبا بك. وكذلك الدكتور خالد صامد، عضو جمعية ايدي كلوب وكذلك جراح أسنان. صباح الخير. صباح الخير، شكرا على الاستضافة. سي خالد. إذا نبدأ ربما نشاهد طبعا هنا على البلاطو أو في طاولة الاستوديو بعض النماذج. كيفاش جت الفكرة؟ كيف يعني توصلتوا لفكرة أنكم بطابعة ثلاثية الأبعاد تساهموا في صناعة أجهزة أو معدات لأجهزة التنفس؟ يعني واش جاب طبيب أسنان هي الفكرة في البداية كانت الفكرة باسكو au fait في الديبي تاع لا propagation du virus, معظم أطباء أسنان étaient dans l'obligation de fermer les cabinets تاعهم. parce que on est il faut savoir que الطبيب الأسنان هو الأكثر عرضة للكورونا، وعيادة طب الأسنان تقدر تكون مجال pour la propagation de la maladie. donc العيادات اللي ما كانش عندهم suffisamment d'équipement، ما كانش عندهم suffisamment معدات باش يقاوموا الفيروس وباش يقدروا ياخذوا les patients تاعهم en toute sécurité. Donc ils étaient obligés de fermer. Donc l'idée de départ, l'ID Club et Evolution, c'était de justement d'appeler ces dentistes ou les cabinets qui étaient obligés de fermer et d'essayer de récupérer l'équipement تاعهم باش نمدوه les médecins. Donc tout ce qui est gel hydroalcoolique, les masques, les bavettes, les gants, etc. Donc l'opération في début c'était une collecte de dons. بدات في الجزائر العاصمه، وبعد زدنا في بليده، زدنا وهران، زدنا قلمه، عنابات، لمسان، بالعباس، etc. Et on a réussi, au bout de 3 semaines de travail, à équiper 28 مصلحة للطب, que ce soit réanimation, pneumo, urgence. Donc on a fait plus de 40 dons. 28 من خلال المعدات الموجودة في عيادات الأسنان. ومن بعد c'est vrai que l'opération a évolué. Au bout d'une semaine, دخلوا فيها les fournisseurs d'équipements dentaires. Les fournisseurs d'équipements dentaires مدونا l'équipement دونتير. كون بعد il y a eu d'autres corps de métier, des associations أخرين، شركات اللي جاوا عاونونا petit à petit. Donc on a réussi à équiper 28 services. On a fait plus de 40 dons. Il y a des hôpitaux qui ont été livrés 2-3 fois. Il y a des hôpitaux qui, selon le besoin, ont été livrés 1 fois, 2 fois. Donc là, c'est نشاركوا بالطريقة تاعنا باش نعاونوا يعني كنت استقبلت يعني في خلال أسبوعين أعتقد هناك كذلك أحد الجراحين دكتور رضوان كذلك الدوري اللي يتكلم على خطورة ربما قاعة العلاج الأسنان في حالة الوبائية اللي رانا فيها، لأنه عندنا لا توربين يعني الآلة الحافرة هذيك
اللي ربما تنقل حبيبات صغيره، جزيئات صغيره للرذاذ ولا اللعاب تاع المريض، يقدر يكون مصاب بفيروس كورونا وينتشر على مساحه 10 امتار متر، يعني 10 متر مربع. بالتالي يقدر يكون مركز لنقل العدوى، وبالتالي الناس اللي غلقت فما خلاتش المعدات تاعها داخل داخل عيادات العلاج، ولكن عيادات مديناها لدوطخ جوستومون اللي تبرعوا بالمعدات تاعهم. جوستومون كما قلت جا دكتور توري صافي اون سيمان الى اكسبليكي كاع هاد لي زيتاب. كاين ناس بزاف ما فهموش كيفاش خلينا المرضى برا، كيفاش حنا عددنا. كاين اطباء اسنان اللي خليناهم في كل ولايه خصصنا مجموعه من اطباء اسنان بوغ اسيغي لي زورجونس، سادير ما نجموش نخليو المريض بهذاك الالم ايتو. Donc, on est en train d'équiper, comme les hôpitaux, en train d'équiper au moins le minimum les urgences pour se protéger. Parce que طبيب الأسنان معرض، هو العامل الأول اللي معرض في الفيروس هذا كورونا، وينجم ينقل العدوى للطبيب اللي يجي بعده ولا يعني يقدر حتى التعقيم صعب جدا في كل بعد كل طبيب. دونك ميم بور لو دونتيست نعاود نكرر باللي لازم له نفس الوقايه اللي بها لي ميدسان، باسكو اون بو با سافوار الميدسان الباسيون اللي انا قدامنا، علما انه العمل يكون مباشره مع il faut aussi des FFP2، il faut les mêmes moyens de protection. c'est-à-dire حنا رانا نبداو بالحالات الاستعجاليه اللي راهم في السبيطارات، c'est-à-dire كاع لي دون رانا نكونساكريوهم مع الزملاء لي زوبيتو، نساهموا في المبادره، كل واحد يد العون، نعطيو يد العون في الجزائر هذه، c'est-à-dire كاع ان شاء الله نكونوا في يد واحده حتى وين يخلص هذا الوباء ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. الان نتكلموا ربما كيفاش جات الفكره من لي دون، يعني من المساهمات، من الهبات اللي كانوا يقدموهم زملائكم في العيادات، عيادة طب الأسنان، إلى فكرة ابتكار ولا طبع وسائل ومساهمة في قاعات الإنعاش. هذه مبادرة ما قمناش بها غير احنا أطباء أسنان، كاين مجموعات ثاني راهم تخدم في الخفاء ونشكرهم جوستومون في هذه لوكازيون. نحييهم بالمناسبة راهم دوك يخدموا ديجا في لي زادابتاتور هادو، بايتين كامل لي ماشين يخدموا. نشكرهم، نشكر الأطباء ثاني اللي راهم في الواجهة، نشكر كل عمال الصحة من الأطباء لي زانفيرميي ميم لي فام دو ميناج لي ثاني لي زامبولونسي. دونك ان شاء الله حنايا كي جات هذه الفكره حنا شفناها ديجا. هذه الفكره ما جاتش من عندنا، جات من ايطاليا، هما الاولين اللي ابتكروا هذه الخاصيه. دونك حنايا كما هما سابقينا شويه في الزمن، دونك اون سي بريسيبيتي بور افوار او موا نجيبوا هاد لي فيشيي نخليوهم عندنا باش كي يلحق الوقت. حنا ما تمنيناش يلحق هذا الوقت، بصح كما جاو الظروف هكذا دونك خليناهم عندنا في حنا ولا الزملاء تاعنا، باسكو انا كريي ميم ان ريزو، اون كريي ان جروب واتساب مع دي زملاء في الجزائر هنا في العاصمه. سينا نشوفوا كل ربوع الوطن واحد باش يكون اتصال، درنا دي ريانيماتور معنا في الجروب باش نكونوا توجور على الاتصال معهم، حاجه اللي تخصهم، حاجه اللي المعدات كسوا. درنا دي جروب دو ريانيماسيون تاع لوجيستيك تاع، قسمنا كل واحد الدور تاعو. دونك لي ماسك هذوما الفكره قبل ما نروحوا للماسك باش نشرحوا مليح، يعني انتم هذا المعد يعني المخطط تاع هذا لو فيشي كما نقولوا تاع هذا الفيشي تاع الادابتاتور تاع الادابتاتور هذايا، انا ببالي كان انتم عملتوا كما نقولوا استشراف قبل ما يلحق، قبل ما تطور الحاله الوبائيه. حنا كي شفنا ليفولوسيون تاعهم، on est en train de suivre l'étape تاعهم اللي حاجه نجحت فيهم، دونك نديو حاجه اللي ناجحه سي نورمال، نشوفوا الحاجه الخير للبلاد تاعنا، نشوفوا الحاجه اللي تساعد لي مالاد تاعنا، نشوفوا الحاجه اللي تحميهم، باسكو هذه l'étape elle est très importante في السيرفيس دو ريانيماسيون. دونك هذه لو برينسيبال اتو تاعها سي qu'elle évite le maximum de malades باش يدخلوا pour éviter l'intubation تاعهم. دونك هذه تنجم تسلك بزاف ناس من هذا الانتوباسيون متى يلحقوا المرحله الاخيره، صديق باش الانتوباسيون هذيك حنا براتيكمون 70% على حسب الاحصائيات كيديروا لهم الماسك دوكسيجيناسيون
le patient يرتاح parce qu'il y a une forte dose d'oxygénation في les masques مع l'herméticité تاعهم مع le visage. Donc ça permet le patient يدخل في مرحله تاع راحه ومرحله ان شاء الله نتمناوها تكون لجميع المواطنين. هاي انا هات لي ماسك شفتهم عند غواصين، شفتهم ربما اشوفهم في بعض الاشرطه، اشوفهم في وثائقيات في عند يعني، لكن ولا مره نظن شفنا هادو في المستشفى يعني. هل هما تاع مخصصين المستشفى ولا واش حكايه؟ هادو سي دي ماسك تاع الغواصين، دونك ماشي تاع لا بلونجي سو مارين، مي سي دي ماسك اللي يشوفوا بهم من السطح، ستادير لا فورم تاعهم انيسيال تجي هكذا، لا فورم تاعهم انيسيال تجي هكذا. دونك سا بيرمي الغواص باش يقعد او ليو كان عندنا نورو فقط منا كيما راك باش يبان برك هكذا. فوالا c'est-à-dire au début on avait des masques avec un tuyau séparé, c'est-à-dire جاي كاع في جزء واحد. دونك حنايا qu'est-ce qu'on fait, on a on enlève هذا لومبو و le fichier هذاك, c'est-à-dire qu'est-ce qu'ils ont fait, ils ont scanné هاد la partie و داروا le fichier باش يخرج على حساب نبرونشيوه على حساب التويو الاله ريسبيراتور تاع المستشفى. دونك هنايا يوغا ان تيو تاع الاكسجين واحد باش يخرج الهواء تاع المريض. دونك هنايا il va être injecté avec une pression d'oxygène باش يخلي قلت لك المريض في حاله، والثاني يرجع الزفير يعني واحد للشهيق واحد للزفير. هذا فيه اثنين وهو اللي يعوض هذه. طبعا هذه نحيوها ابخي. دونك حنايا كل مريض انا نسيو نخصو له ماسك هكذا، ونعاود جوست نذكر باللي حنا رانا هنا جوست بوغ لونسي ان ميساج تانيك، ماشي باش حنا هذه ابتكارات الناس راهي ديرها تانيك، الزملاء تاعنا راهم يخدموا فيهم ايتو. حنا اوني لا جوست بوغ باسي ان ميساج باش نقولوا للناس اللي عندهم دي ماسك كما هادو باش يتبرعوا بهم للمستشفيات. سي سا لو برينسيبال ميساج تاعنا اليوم، باسكو حنايا ما رانا ابتكرناه ما والو، سي جوست باش نلحقوا الميساج. هذا موجود، هذا الناس اللي عندهم يخصوهم لنا، باسكو هذا ينجموا يشريوه ابخي الوباء، مي دوك رانا محتاجينه. سادير دوك لو برينسيبال اتو تاعنا هذا يقدر ينقذ مريض ولا عده مرضى، يقدر يخرج المريض من المستشفى يدخل واحد اخر يعاود يستعملوا ينجم يعطيناش دراهم، يعطينا ان ماسك ينجم يسوفي به اون في دون بيرسون. هذا هو لو ميساج اللي حبينا نلحقوا. هذا ما كان باسكو كاين بزاف الناس هي تخدم وجوست باش نعاود نشرح على هذه الاله. هي الابتكار الاله تخرجها لنا هنا. الان نتكلموا تكنيك. اولا واش من الماده هذه اللي هذه سي لا ريزين بها، شحال مده الحياه تاعها، نتكلموا تقنيا. فوالا الامور التقنيه، اعطيني ورقه تقنيه على هذا. جوستومون في لي زامبريمون 3 دي كاين بزاف انواع تاع لي زامبريمون 3 دي. كاين دي لا بلوبار دي بيرسون عندهم دي زامبريمون 3 دي بار اديسيون، c'est-à-dire يجي ان فيلامون دو ريزين وتجي une plateforme où elle imprime c'est هذيك سي une autre matière les polymères. ابخي حنا كاطباء اسنان عندنا اللي وريتو قبيله ليماج تاعها الاورانج هذيك، سي اون فورم هذه تكلم عليها. فوالا هذه سي elle fait plus usage médical pour هذه سي au lieu le filament de résine j'ai une cartouche فوالا هذاك نشوفوه باش نشوفوه في الكاميرا. هذه في الخدمه تاعها تجي على لونفير في اسمه في لا ماشين. دونك لاديسيون تاعها من الاول تهبط تجي في لا ريزين ليكيد. حنا سي او ليو لو فيلامون يكون دور تجي لا ريزين ليكيد ويجي ان فيسو لازر من تحت كي فا سوليديفي هذيك لا بارتي كوش بار كوش. دونك هذه الاستغراق تاع الوقت تاعها شويه يطول كباقي لي زامبريمون 3 دي. c'est-à-dire le minimum d'une impression c'est à partir de 4h30 à 5h كما ça peut aller jusqu'à 8h كي تكون بريسيزيون. هذا الربعه نو، هذا الربعه انا جي امبريمي 6 حتى وين الماكسيموم وين ترفد لا بلاك. لي 6 هادو ça prend 24 heures à peu près 6 heures de temps par يعني باش كيما نقولوا نعمروا اون بلاك كيما هذه 24 ساعه فيها 6 فيها كاين فيها صفات
اللي تنجم دير على حساب لا بريسيزيون تاعها، نجمو نديرو 100 ميكرون 50 ميكرون 25 ميكرون. دونك كل ما تزيد لي ميكرون كل ما تخرج بلو ليس بلو سادابت. هي كاع سادابت à partir de 160 mais on voit pas les traits de, c'est-à-dire on dirait qu'une pièce d'origine في le masque. Voilà, حنا le plus important دايرينها في la précision. Voilà, donc le principal زدنا شفنا avec des ingénieurs معنا في الجروب. دونك باش كي شفنا الوقت يستغرق 6 heures de temps. هي حقيقة كاين un peu partout en Algérie راهم يخدموا. قلت لك on arrive à avoir suffisamment de pour le moment. رانا نبداو les urgences للناس اللي راهم في بليده في ألجي. عندنا des demandes même الصحراء on reçoit des messages والحمد لله كاين كفاءات غير يوجدوا لهم يروحوا يديو لي زوبيتو تاعهم في وهران في un peu partout. on lance تانيك الميساج للناس اللي عندهم des imprimantes ندخلوهم معنا الجروب باش الا كان نديروا مع اتصال نعطيو لهم فيشي ويعاونوا ثاني. الان قبل ما نزيدوا نروحوا نتكلموا شويه على التبرعات معك سي صامد، حبيت تكلمني شويه شحال عندنا من ماسك، شحال جمعتوا انتم من جهاز مثل هذا يعني جهاز غوص هكذا، وشحال وصلتوا طبعتوا من هذا الادابتاتور يعني اعطيني ارقام. بون ارقام احنا في شاك ريجيون عندها لي ماسك تاعها. كما في الجي ils étaient à 150 masques. في بليده on était à 25 masques. il nous manque تانيك il faut على حسب les médecins réanimateurs il nous faut 65 masques. يخصونا الان 65 في بليده. يخصوا on va dire 40. on va dire 40. donc c'est pour ça رانا نوجهوا النداء ونقعدوا نوجهوا ونشكروا الناس اللي عطاونا لنا تانيك. ما يفو با. بالنسبه للولايات تحاولتوا تجمعوا معلومات تجمعوا ارقام؟ justement on est en train par rapport au masque contrairement à l'Europe, c'est-à-dire عندهم un seul masque. حنا هنايا on a trouvé des masques chinois mais ils sont aussi efficaces. Voilà. Donc la seule différence c'est qu'ils يتبدلوا في المدخل تاعهم. donc on est en train كاين ثاني خبراء معنا في الجروب ils vont garder la même pièce. ils vont scanner l'entrée تاعها يبدلوا غير هاد. دونك كاين مجموعه خصصناها لي ماسك شينوا، كاين مجموعه خصصنا لها لي ماسك. دونك احنا عندنا شباب يعني دي انجينيور، عندنا مهندسين يقدروا يبتكروا هذا. justement le plus important de l'opération Radega c'est qu'on s'y est pris très en avance. شفنا les pays européens كيما l'Italie, la France ou l'Espagne, l'Iran, les pays Chine, enfin la Chine etc. يعني الدول اللي استخدمت التقنيه اللي استخدمت التقنيه comment ils ont avancé كيفاش لحقوا لها. On s'y est pris bien en avant, c'est-à-dire avant même le besoin de l'oxygénation, on avait déjà les fichiers pour préparer les impressions. On a un réseau qui est en place. On a des dentistes membres qui sont à Annaba, qui sont à Guelba, qui sont à Betna, à Alger, à Blida, à Oran, Tlemcen, Blabbès. Donc on est un tout petit peu partout. Donc on est prêt à recevoir les dons de partout et on est prêt à redistribuer partout. On est en train de distribuer les gels, les bavettes, les masques, etc. Donc c'est le même réseau qui va s'occuper de ça. هايل. شحال خدمنا شحال طبعنا من قطعه مثل هذه الى غايه اليوم؟ القطع دونك او فير اي ميزور غير الناس تخدم 10 15 يديهم لي زوبيتو ما نش نجمعوهم كاع باش لكن شحال حسبتوا حوالي انتوما مثلا واش طبعتوا ونزيدوا نتكلموا شويه على الاخرين؟ انا في البليده عطيت لهم 14 ادابتاتور وكل يوم راني متصال مع الناس جو بار دو بليده باسكو جو ترافاي بليده. دونك كاين ناس دوك راهي تطبع وغير ندخل ان شاء الله نزيد نريكوبيريهم وندير لهم دي ماسك. انا دي دوموند في تيبازا في الجي مصطفى يعني كل شيء نلحقوا دي ميساج نلحقوا اللي وجد دوكا اللي راهو اللي وجدوا دون لي سونتين الجي اونتر 150 هكذاك ربما هذوما نقدروا نستعملوهم فيما بعد الكورونا. يعني هل هادو يعني جوطابل سافدير نو هادو يقعدوا في السيرفيس تاع الانعاش
donc ils vont les réutiliser. Inch'Allah, c'est un don pour يقعدوا toujours عندهم نهاوين يكون. Ce qu'il faut savoir aussi, c'est que c'est de l'impression qui est faite avec la résine à usage médical, donc elle peut être réutilisée. احنا نزيدوا نتكلموا بالتفاصيل شحال مدة الاستعمال تاعها، كم الاستعمال نقدروا نستعملوه، لكن بعد الفاصل مشاهدينا نلتقي بعد الفاصل لنواصل الحديث حول هذا الابتكار أو هذه الطبيعة ثلاثية الأبعاد التي تصنع هذه القطع لإنقاذ مرضى من فيروس كورونا، ومن حتى ربما استعمالها في حالات أمراض التنفس في المستقبل. نلتقي بعد الفاصل. مشاهدينا من جديد في هذا الجزء الثاني من فقرة موضوع حلقة غرفة الأخبار لنهار اليوم الأربعاء. طيب، تكلمنا في بداية ربما الحلقة عن هذا الابتكار الذي ربما يساهم بشكل كبير في إنقاذ أرواح العشرات من الجزائريين باستخدام ربما معدات للغوص. شاهدنا هذا معدات الغوص اليوم. هذه المعدات يمكن استخدامها في عمليات استشفائية، في معدات كمعدات استشفائية بتحويلها عن طريق هذه القطع التي صنعها مختصون في جراحة الأسنان، وكذلك من يملكون ربما طبيعات ثلاثية الأبعاد. اليوم ربما نتكلم شوية على جانب ربما لما قدمتوه المستشفيات. احكي لي شوية، هل ربما نتكلم معك دكتور صامد بالنسبة للاعتماد، هل احتجتوا اعتماد ما احتجتوش؟ هل وزارة الصحة قالت لكم شيء؟ هل تواصلتوا معها؟ هي شوف صراحة باش يصبح يعني هذا أمر معتمد في الجزائر ربما في كل المستشفيات. اعتماد اوفيسيال en Algérie ما عندناش، لكن tous les services qui ont été équipés, ils ont homologué ou là ils ont donné leur accord l'utilisation des adaptateurs. Il faut savoir que pour l'homologation d'un équipement médical, c'est une procédure qui prend énormément de temps. Malheureusement, vu la situation actuelle, l'exception de la FEHA, c'est qu'on n'a pas le temps d'attendre des papiers. En parallèle, les hôpitaux, tous les hôpitaux qui ont demandé, parce que certains hôpitaux ont été demandeurs, en premier, ou beaucoup d'hôpitaux, ils ont été demandeurs. Parce que le fikra, en fait, elle a été homologuée dans beaucoup de pays. Elle a été homologuée en Chine, elle est utilisée en Italie depuis le début de la crise, en France, en Espagne, etc. Donc le Jazair ne fait pas exception. Et même dans ces pays, dès le départ, il n'y avait pas d'homologation officielle. C'est-à-dire ça, c'est avec le temps que l'homologation date. Donc là, on est dans l'urgence. On ne peut pas attendre l'homologation à ce genre de pièces parce qu'effectivement, ça prend énormément de temps. William, l'urgent, c'est de traiter les gens, c'est de sauver des vies. Voilà, l'urgence aujourd'hui, c'est de sauver des vies. وشنو كاين قابليه من عند la plupart des services qui ont été équipés de masques et d'adaptateurs. الان بالنسبه للجهاز هذا ولا الماسك هذايا لما نستخدموا فيه، هل شحال يحتاج؟ يعني هل يحتاج ريسبيراتور؟ كل ماسك يحتاج ريسبيراتور يعني جهاز تنفس اصطناعي، ولا فيه التقنيه اللي بجهاز تنفس اصطناعي واحد نقدروا نستعمل ننقدوا ولا نستعملوا بجهاز اصطناعي يتنفسوا 3 إلى 4 مرضى؟ بون هو على حسب لي سيرفيس دو ريانيماسيون. أنا اللي سقسيتهم pour le moment كاين اللي قالوا لي on a suffisamment de lits de réanimation, on a besoin juste ce type باش نبرونشيو avec un seul patient, un seul malade. Donc كاين d'autres services اللي خدمنا لهم جهاز اللي فيه 4 sorties. دونك يبرونشيهم على لاباري دوكسيجيناسيون يخرج 4 بور اوكسيجيني 4 باسيون. هو تقريبا نفس القطعه نفس التكنيك جهاز التنفس وليس بلو ماسك. اكزاكتومون. دونك اللي عندهم نقص في السيستم دوكسيجيناسيون اون بو لور فابريكي افيك ان فيشيي تجي باش في الصوره القديمه اللي درتوها بلي كولور يافي اون بياس جايه اروندي وفيها 4 سورتي. هذيك اللي تعطينا هذيك اللي تعطينا لا ديفيوزيون تاع الاكسجيناسيون بور لي 4 باسيون. يعني نقدروا نعملوا 4 هذيك يعني في الصوره اللي قبل هذه لو نعاودوا نشوفوها فقط هذيك لا بيس غريز هذيك هي القطعه هذيك الدائريه جايه على شكل كره هذيك اللي فيها 4 يعني مون بو فير نيمبورت لي سورتي. ولكن جهاز التنفسي يقدر يستوعب يعني مد هما سي في بور سي دي فيشيي
لي تانيك استعملوهم تانيك لهيك وسا دوني ان بون ريزولتا باسكو il y a une forte pression donc كاين ريزين سبيسيال اللي الريزيست لهاد باسكو ميم في هاد لي زادابتاتور il y a un crochet هنا qu'on doit le mettre sinon بلا بريسيون تاع الاكسجين هادو ينجموا ما يشدوش ويتنحوا يعني كاين ضغط كبير تاع باش جوستومون نعطيو الاكسجين بيان الطبيب باش يحس بالراحه المريض اللي يتنفس اكسجين يعني بشكل كبير راح يلقى الراحه تاعو ما يدخلش في الانتوباسيون باسكو هذا هو لو بوت برينسيبال. ممتاز هايل. الان ربما تكلمنا على هذا القطاع، هذا القناع الغوص، شحال قيمته قناع الغوص هذا عندكم فكره؟ قناع الغوص en général c'est aux alentours de 5000 6000 dinars. Il y a des masques à, je pense à 3000 dinars 3500 chinois. Donc n'importe quel الناس حنا ميم فوالا ميم كون نصيبوا عندنا دي جون عطاونا دي دون نجمو نساهموا نشريوهم اللي حاب يمد مرحبا به يعني الان كاين نقص في هاد لي ماسك، كاين نقص في لي ماسك وهادو هما انا حبيت نتكلم على الماده الاوليه اللي عندكم، هل متوفره هاد لا ريزين متوفره كذلك عندكم ولا في السوق، ولا خاصه علما انه الان اغلب يعني الموردين مغلوقين؟ لا ريزين اسمح لي محمد، لا ريزين اللي نستعملوها pour la fabrication des adaptateurs. C'est une résine qu'on utilise tout au long de l'année pour l'impression des modèles, les guides chirurgicaux pour l'implantologie, comme vous l'avez expliqué tout à l'heure, etc. Donc déjà, certains cabinets, comme celui de Dr Qara, a déjà un petit stock. Mais c'est un stock qui ne suffit pas pour équiper tous les hôpitaux. Donc on profite de l'occasion pour faire appel déjà les fournisseurs d'équipements dentaires qui ont les résines imprimables. باش يساعدونا. وكاين aussi d'autres fournisseurs qui travaillent dans la 3D, pas spécialement médical, qui ont aussi ce type de résine qui peuvent aussi nous aider. Donc soit des dents, soit par des dents. Le problème c'est qu'ils sont fermés, c'est-à-dire c'est pas tout le monde qui travaille en ce moment. Donc avec ton argent ما تنجمش ما تصيبش لا ريزين. يا سيغتين ريزين كاين كما لي غولو هذوك موجودين، بصح لا ريزين ليكيد هذه مفقوده شويه. لكن حتى ولا كاين يعني كاين عند الموردين، كاين موردين نو جابوا بصح كي بدات لا سيتوياسيون هذه صدير كلش حبس معاهم، صدير اون بوفي با ياكسيدي صدير حنا ماذا بينا لا ماشين تاعنا نحطوها في يد المرضى تاعنا حتى وين يشفاو ان شاء الله. مي مع كل زملاء تاعي اللي راهم يخدموا، مي لو بلوز امبورطون ان شاء الله. شحال كاين ابري من طبيب اسنان راهو يعمل في بهذه التقنيه هذه؟ شوف هما اللي حصيتوهم انتم يعني هي ما كاينش غير اطباء الاسنان، يعني كاين دي جون اللي عندهم دي زامبريمون 3 دي، دي بروتيزيست، كاين دي بروتيزيست، كاين دي جون دي انجينيور جوستومون avec des ingénieurs que je remercie au passage. كاين كي شفنا باللي الوقت هذا يستغرق لنا 24 ساعه باش نخدم 6، ولا كاين اللي يخدموا زوج 16 ساعه ولا ça dépend la machine اللي عنده. Donc on est en train de confectionner avec des ingénieurs le moule تاع هذا le fichier. On est en train de faire le moule تاعو باش par la suite on imprime le moule de la même technique et on injecte après du plastique pour aller plus rapidement. بمعنى يولي كاين قالب تاع هذا المول لصناعه هذه القطعه هذه. وعلى حسب هاد les ingénieurs قالوا لي on peut avoir jusqu'à 100 à 150 قطعه في النهار. طيب هذا مثلا مصانع البلاستيك ولا مصانع اللي مختصه بهذه الصناعات في الجزائر تقدر تصنع هذه القطعه في يعني صعبه يعني داخل فيها تفاصيل؟ ما فيهاش صعوبه. حنا دو مومون كو ايزون اون امبريمونت 3 دي حنا نبعثوا الفيشيه لكل واحد عنده. حبيت تقول الى ما صنعناهاش بطبيعه ثلاثيه الابعاد، نستعملوها بطريقه يعني جوست البلاستيك يكون يكوريسبون تروك، يعني يحتاج ماده بلاستيكيه ولا ماده يعني كيما هذه ريزين، ريزين شكل عجينه سادابت بلا ميم ماتيير تكون تقترب باش تمم يعني طبيه صحيه، بلاستيك صحي لازم يكون بلاستيك صحي. فوالا بلاستيك صحي يكون في لي نورم معتمد في المعدات الاستشفائيه. Le plus important c'est qu'on puisse le réutiliser pour qu'on puisse le stériliser باش يقدر يجوز في الاوتوكلاف à une température assez importante. يعني
ربما العدد تاع المعدات ما يسحقش ربما عدد كبير بزاف ضخم يعني. بالتالي لو مصنع واحد تاع البلاستيك يكون عنده تقنيات متطوره شويه يقدر هو يصنعه ويصبح حتى ثمنها يعني قليل، من انه اعتقد سعرها غالي بزاف، حتى الانتاج تاعها شحال يكلف حوالي هذا ça dépend des matières. Comme la résine, elle est la plus chère. Donc, c'est aux alentours de entre 60 000 et 100 000 dinars le flacon de 1 litre. Enfin, j'ai demandé en France, il est dans les 200 euros. يعني 200 حوالي 40,000 دينار غير المادة الأولية. يعني من لي زوت ما تحسب مثلا لازر تاع لا هذيك ما نهضروش عليهم. احنا سي جوست انا كونسيبها ما نحوش نقول لك لا ما نتكلمش انا على الجانب الان ما نتكلمش على انكم تقدموا يعني انا حاب نعرف ربما تكلفة هذه القطعة شحال باش نشوفوا في المستقبل، ربما يعني نقدروا نصنعوها بهذه الطريقة ولا الأنجع أن نصنعوها بهذه الطريقة الأنجع سي دو فير لو فيشي نيجاتيف كيما راوي في دكتور محمد et ensuite passer à de l'injection. L'injection peut nous permettre de faire des quantités industrielles. Là, pour le moment, dans l'urgence, on est en train d'utiliser la technique AD, qui est une technique qui c'est vrai, est très coûteuse. Déjà, le flacon, il tourne dans les 60 000 dinars, plus les 24 heures d'impression, les terres d'or, en termes d'électricité, en termes de consommables, etc. Mais le plus important, c'est pas ça. Le plus important c'est même لو كان ان امبو يسقى منا 200 ما عندوش ثمن في الفكره الاساسيه هو انه طبعا انتم ما دام راكم تقدموا كتبرع ما توليش تفكر اقتصاديا. انا الان تفكيري ربما حبيت نسالكم سؤال باش ربما لما يسمعونا السلطات ويسمعونا المحسنين يسمعونا اصحاب المصانع ربما مثل ما انتم طورتم الفكره بتقنيه كانت عندكم انتم ربما ولا مره خدمتوها قبل هما فين نستعملوه تروك دونتير سادير اون امبريم دي موديل باش نوريو لو باسيون زعما لو سورير تاعو كيفاش يولي بصح افيك بليزير نخدموا هذا الجونغ دو تروك يعني مثل ما انتم لقيتوا الفكره يقدر واحد اخر يساهم بآلة اخرى او اللي تقلل التكاليف وتقدم اكثر اعداد تاع هذه المنتوجات. احنا en tous les cas on est disponible pour transmettre le fichier donc inchallah le deuxième fichier qu'on est en train de développer pour faire la partie négative اللي باش نخدموا بها le moule on le transmet à tous ceux qui peuvent يقدروا يساعدوا يقدروا يديروا une impression plus efficace que la nôtre, c'est-à-dire qui ont les moyens de faire plus vite et mieux. Le fichier on va le transmettre qui le premier fichier nous a été offert يعني ماهوش حكر ولا هذا حاجه عالميه صدق وباء عالمي صدق الناس كاع على بالها بلي يسون دون لو ميم بروبليم دونك ممتاز يعني لما نشوفوا ناس تفكر بهذا المنطق وهذا الفكر هو ربما كل واحد كما يقولوا كل على ثغر. حتى في الدين تاعنا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول كل على ثغر، يعني كل انسان يحاول يلقى نقطة يسدها. وبالتالي تخيل أنت لما يكونوا عندنا عشرات الأطباء اللي يقوموا بهذا العمل مصانع تقوم. حنا لولا لو ميساج حنا ما نحبش نجوزو في لا تيلي ديجا بوغ اتر سانسير باسكو واحد يدير الخير ما لازمش يهضر عليه. حنا سي جوست بوغ ترانسميتر ان ميساج باش نكونوا كلير مع الناس باسكو هذه كاين بزاف ناس تانهم يديروها في الخفاء، الناس طوعوا بالخفاء. وكاين دي اسوسياسيون ميم ا ليترونجي في كندا فرنسا داروا لنا تجمع تاع الاموال باش يعاونونا دي فوا بوغ انفويي ان تروك. جو سي كو ميم واش صاري فلاشين والدوله تاعنا نحييها على كل حال جابوا لنا المعدات، ولكن بروغرامنا حنا تاعنا تروك سي ديفيسيل دافوار ونتمناو هنايا ربما انه يكون فيه ربما نظره او دعم لربما احضار على الاقل المواد الاوليه باش هكا ما يكونش عندنا نقص في تزويد المستشفيات وربما اسره الانعاش بهذا القطاع اللي تقدر تنقذ ارواح. اذا الان ربما عندنا نقص في باش نقص في هذه اقنعه الغوص هذه اللي رانا نحتاجوها. ماذا بيا لو كان يشوفها المشاهد. Voilà, هاد أقنعة si on peut faire passer juste l'affiche اللي فيها les numéros de téléphone.
بور لي جون اللي يحبوا يتبرعوا سادير نيمبورت كي يسمعوا به يخدم بلي زامبريمون 3 دي يعطيو له ان ماسك با سبيسيالمون نو مي اللي يشوفوه يخدم يعطيو له سي جوست باسكو كاين بزاف في لي زوتر ولايا حنا نحطوا اون افيش فيها لي نيميرو التليفون بون ابري راح نشوفوها فيما بعد يحطها المخرج. الان عندنا ربما هذه الأقنعة هذه ربما فيه نقص لهذه الأقنعة. أي شخص عنده هذه الأقنعة أو مؤسسة أو يقدر يزود يعني سواء انتم سواء المستشفيات فوالا لو فابريكون تاع سو تيب دو ماسك il est présent في الجزائر. يعني هذا القواعد فوالا نوادي تاع الغوص ولا محلات بيع معدات الغوص المعدات الرياضيه يعني نقدروا نلقاو عندهم لي جون اللي عندهم شراوهم ديجا حتى مستعمل تقدروا بيان سور ميم لو كان مستعمل اون بو ريوتيليزي. هاي يعني اي شخص عنده يقدر يساهم به الان لانه فيما بعد طلع الجائحة هذه يقدر يعاودوا يشروه، لكن الآن ربما هو يسوى حياة مريض، وبالتالي أي شخص عنده هذا ان ستوك من هذا ولا واحد ولا يقدر يتواصل معكم ويقدم هذا الماسك. سي veulent donner اللهم بارك سي sont en train de vendre on est prêt à acheter ما عندناش اشكال. باسكو كاين الناس اللي تساعد بدراهم، كاين الناس اللي تساعد بالترونسبور، كل واحد واش هو يدير. كاين الناس يعاونونا ثاني في نشريو مستلزمات الخياطه ويعاونونا، كاين الناس نحييهم يخيطونا في لي كاميزول في لي بافيت، نوجه لهم تحيه ثاني. بور ما سي لي ميدسان ثاني اللي راهم في الواجهه نحييهم ثاني باسكو هما اللي راهم اون فاس. حنا جوست همزه وصل بين الناس المحسنين والاطباء. اون في براتيكمون شغل الدور تاعنا ان شاء الله. يعطيكم الصحه المواطن الجزائري. فوالا دونك عندنا نقص في هادو، ونقص ربما في الماده الاوليه لصناعه هذا القطع اللي كذلك ربما الاشخاص اللي عندهم مخزون كافي يقدروا يتواصلوا معكم سواء للبيع كما قلت ولا لتقديمه كدعم، وربما هذا الدعم افضل من السميد وافضل من المواد الغذائيه. يعني هذا ينقذ الروح. Le plus urgent اليوم، le plus urgent aujourd'hui, c'est d'équiper les services qui sont confrontés à la maladie. Où il y a les patients qui sont traités, c'est là où il y a urgence. Les autres produits, que ce soit alimentaires, etc., c'est une priorité aussi. Voilà. Mais sauver une vie est prioritaire que طبعا كل مجالات مليح. محسنين في كل مجالات. نقصد الناس اللي قادره تشري هذا اللي عنده مال وحاب يساهم كذلك يقدر يشري هذه المواد الاوليه ويفكر بانه هذا يساوي انقاذ روح وصدقه جاريه، لانه حتى بعد الكورونا راح يبقى يستخدم ويستعمل. وقد ما نعززوا المستشفيات تاعنا بأسرة الإنعاش قد ما نقدروا يكون سهل علينا محاربة الأوبئة والأمراض. هذا ربما نموذج في ألمانيا تمتلك سرير لكل 29 مريض، يعني ربما الأولى في العالم اللي عندها أسرة الإنعاش. اليوم أنقذت أكثر من 60,000 شخص تعافى وشوفي. إن شاء الله نخرجوا très rapidement من هذه الإبيديمي، وإن شاء الله ça sera l'occasion de revoir notre système de santé, de revoir beaucoup de choses. Et الكارثة هذه nous a prouvé que وحدنا nous Algériens avec les moyens du bord on peut faire énormément de choses. كاين اللي يخدموا لي ماسك، كاين اللي يخدموا لي بافيت، كاين اللي يخدموا لي تونو. Il y a une solidarité, il y a les moyens en Algérie, كاين la matière grise. Il faudrait qu'on repense notre façon de يعني رب ضارة نافعة، ربما فيه ضر وهو خير لنا، ربما به نعاودوا نجددوا الثقة في بعضنا، وربما نعاودوا كاين امور كثيرة نقدروا نتخلاو على استيرادها نعاودوا ننتجوها هنا. انا ماذا بينا كلش ان شاء الله نخدموا، علما انه فقط خلي الجزائري ينطلق وتركه يعمل كذلك. شكرا لكم الدكتور قارة مصطفى، جراح اسنان ورئيس مؤسسة دونتال ايفولوشن. يعطيك الصحة وربي يقدركم ويوفقكم ان شاء الله. ميرسي بوكو. Je lance un dernier appel juste pour remercier les gens qui sont sur le terrain واللي تبرعونا aussi. فوالا ماذا بيا لو كان اذا كاين ورقه الارقام فقط نشوفوها باش الناس تتواصل معهم. كذلك دكتور خالد صامد، يعطيك الصحه، انت جراح اسنان وعضو جمعيه اي دي كلوب. كذلك شكرا جزيلا لكم على كل ما تقومون به من مجهودات لانقاذ ارواح المرضى، وكذلك للمساهمه في
تسهيل عمليات ربما استشفاء المرضى. هاي نشوفوا هذا يعني الارقام موجوده، ارقام موجوده ربما ما يحتاجه هاتين الجمعيتين ربما من مساعدات ودعم لصالح المستشفيات الموجوده في مختلف القطر الوطني. اذا مشاهدينا بهذا نختم هذه الحلقه من برنامج غرفه الاخبار لنهار اليوم. ابقوا في منازلكم، افضل حل وافضل ربما حل لمواجهة كورونا هو المكوث في البيت والصبر والدعاء كذلك حتى ربما تتفشى ويذهب هذا الوباء عن الجزائريين وينتهي ونعود إلى حياتنا الطبيعية، علما أننا على أبواب رمضان. نتمنى من الله أن يبلغنا رمضان وأن نسعد به وأن نعود إلى الله كما يجب أن نكون دائما. إذا مشاهدينا تقبلوا تحياتنا فيصل بوعروة وتحيات المخرج محي الدين وكل طاقم العامل معنا هذا الصباح. تلتقون بعد الفاصل بفقرة بأعين الرابعة التي ترصد لكم أهم ما جاء في الصحف العربية الجزائرية الوطنية والعالمية وكذلك